اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. بصوا بقى، جايبه لكم طريقه جديده للكيكه التايجر. بصي جميله جدا وبصي هتطلع منك زي الفل، هشه وخفيفه، والالوان بتاعتها ما راحتش ولا اتعملت ولا اتلخبطت مع بعض. هتطلع زي الفل باذن الله. امشي بس على الخطوات واحده واحده، وهعلمك تعملي احلى كيكه في حياتك. بصي اصلا عامله ازاي شكلها، اللهم بارك. جميل، وغير الشكل طعمها روعة. والله العظيم طعمها جميل جدا. امشي على الخطوات واحدة واحدة وخطوة خطوة، وهتبقى زي الفل. بصي بسم الله ما شاء الله، جميلة جدا وهشة واسفنجية وقطنية وكل اللي يتقال عليها يتقال. هنا المقادير معايا: كوباية سكر، كوباية ونص سكر، كوباية ونص سكر، وثلاث بيضات بدرجة حرارة المطبخ، يعني تطلعيهم من التلاجة قبل ما تعملي بساعة. وحطيت هنا كوباية زيت عليهم، يعني قولي مثلا نص كوباية زيت وعليهم الباقي سمنة. يعني ما حطيتش سمنة كله ولا زيت كله، لا سمنة وزيت، عشان الزيت بيخلي الكيكة هشة، والسمنة تديها طعم. هنا حطيت بنفس الكوباية. اه نسيت اقول ان مع البيض والسكر حطيت كوباية لبن بنفس برضو الكوباية. وهنا حطيت 3 كوبايات دقيق بنفس الكوباية اللي انا عيرت بيها في الاول. الدقيق حاولي ان انت تنخلي الدقيق 3 مرات. انا هنا نخلته مرتين علشان بندخل فيه هوا. وبعدين بعد ما ضربنا المكونات في الخلاط وحطيناها نحطها على الدقيق، نقلب بالراحة. وبعد ما الخليط يتجانس هنحط البيكنج باودر علشان ما نضربش في البيكنج باودر كتير. وهنا حطيت معلقتين كاكاو، وحطيت شوية لبن عشان اضربهم قبل ما احطهم على الخليط. وهنا قسمت ربع الخليط مش نصه، ربع الخليط فقط، علشان الفانيليا تطلع اكتر من الشوكولاته. هتحسي ان الخليط عايز كاكاو كمان، هتحطي معلقه كاكاو زي ما انا ما عملت. هتجيبي الصينيه وتدهنيها زيت، وهتحطي فيها ورقه زبده، عشان انا حطيت ورقه زبده عشان هقلبها. انت لو مش عايزه تقلبيها ما تحطيش ورق زبده، عادي ممكن تحطي زيت وخلاص. فضيت المكونات في كيس للفانيليا وكيس للشوكولاته، وهتحطي طبقه فانيليا وعليها طبقه شوكولاته، زي ما هتشوفي كده في الفيديو، طبقه فانيليا عليها طبقه شوكولاته. بصي بقى المكونات، حطيت في هعيد المكونات تاني. حطيت في الخلاط كوباية ونص سكر، وحطيت كوباية لبن من نفس الكوباية. كوباية كوباية ونص سكر، عليهم كوباية لبن، عليهم كوباية زيت على سمنة، عليهم 3 بيضات بدرجة حرارة المطبخ، وحطيت كيسين فانيليا. وهتضربيهم في الخلاط وهتحطي عليهم في طبق لوحده. هتجيبي 3 مجات من نفس المج اللي انت عايرتي بيه، هتحطي 3 مجات دقيق. بعد ما تنخليهم مرة واتنين وتلاتة عشان تدخلي فيهم هوا، تدخلي الدقيق هوا عشان الكيكة تطلع ناجحة معاكي واسفنجية، وتبقى قطنية، تحسي ان وطعمها روعة. تضربيهم 3 مرات، وتشغلي الخلاط الخليط اللي في الخلاط، تضربيه في الخلاط 5 دقايق، 5 دقايق، 10 دقايق. حاولي ان انت تضربيهم كتير في الخلاط علشان ندخل البيض. البيض لما بيتضرب كتير بيخلي الكيكة هشة. بس. وهتحطي طبقة كريمة على طبقة شوكولاتة، طبقة كريمة على طبقة شوكولاتة. ما تعمليش اشكال منها من فوق، عشان لما بتجيبي لو انا ممكن كنت اجيب خلة سنان واقوم عاملة اشكال من فوق كده، لا انت كده بتلخبطيهم مع بعض. حتى بعد اما بتستوي وتيجي تقطعيها بتلاقيها ان هي مش الاشكال متلخبطة والاشكال مش متساوية. سيبيها زي ما انا سايباها كده، وهتدخليها على درجة حرارة 180. أول ما تاخد لون من تحت هتولعي عليها هتطفي من تحت وتولعي عليها الشواية.
بس بألف هنا وشفا على قلوبكم.